السلام عليكم البنات، كي درتو؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جبتكم فيديو جديد، واليوم غادي نقادو الطارطه ديال سان سيباستيان اولا tarta de queso. في المقادير نحتاجو 4 تاع بيضات كبار، معلقه كبيرة نتاع مايزينا، 4 معالق كبار نتاع السكر، 2 نتاع الخنيشات نتاع السكر منكهه بالفانيليا. غادي نحتاجو 2 نتاع الكاخات نتاع الفيلادلفيا ووحده نتاع العدد parlementaire. هادو هما الادوات اللي غنحتاجو باش غادي نخدمو tarta de queso ديالنا. هنا كنبدا كندير normalmente كتحتاجو 500 غرام نتاع فيلادلفيا، ولكن انا درت هنا واحد 540 530 غرام لحقاش الكاخات كاملين بلا ما نقص 21 غرام، كاين حتى شي مشكل. من بعد غادي نزيد عليهم 8 معالق السكر، كتجي نيشان في الحلاوة، ما كتجيش حلوة بزاف، ما كتجيش مسوسه. ومع هاد الخنيشات هادو نتاع داك السكر بنكهه ال vanille باش كتحيد لنا الزفور نتاع البيض. صافي كنطربوه مزيان مزيان حتى كتولي عندنا واحد la texture اللي كتكون ملسه. انا غنوري لكم بلاتي، غادي نهز ال spatula غادي نوريكم كيفاش خصها تجيكم. خاصها تجيكم بحال هاد القوام هذا. دابا كنزيد عليها 500 مليلتر نتاع ال nata para montar نتاع الحلوة، وكنطربو مزيان واحد 2 دقائق هكا. دابا كنزيد 4 نتاع البيضات ديالي. الا عندكم البيض صغير استعملوا 5 نتاع البيضات، الا كانت البيض عادية كبيرة هكا شوية استعملوا 4. صافي كنطربوا كلشي مزيان مزيان، خصها الخاطر خصها غير تطرب يتطرب كلشي مزيان باش كتجيكم ملصه. من بعد دابا كنزيد عليها ديك المعلقة كبيرة نتاع المايزينا اللي قلت لكم، وكنعاودو نطربو مزيان باش ما كتبقاش دوك الكويرات ديالها. ال moule ديالنا خصنا نغلفوه بهذه الطريقة، وكنديروا الخلطة ديالنا في ال moule، وكندخلوها الفران اللي كيكون مشعل قبل ما نبداو على 200 درجه، وكنخليوها حتى كتحمر لينا. غنوريكم كيفاش خصها تخرج. تحمي ها نتوما خصها تخرج بحال هكا، كتحرك معكم بحال شي flan، لحقاش كنحشيوها من بعد في الثلاجة. المهم البنات راني خليتها ساعتين تبرد على برا الثلاجة، ومن بعد عاد درتها في الثلاجة واحد 4 السوايع. هي خصها الوقت، الا خليتوها ليلة كاملة من الاحسن. انا كديرها الغدا والصراحة كتجي واعرة البنات والله، واحد المذاق فيها خفيف ظريف بنين، انا كنظن غتعجبكم بزاف. المهم البنات بغيت نقول لكم راكم تقدروا تنكوها وتزينوها كيف ما بغيتو. كاين كيدير عليها سكر glacé من الفوق، كيدير عليها الخطوط نتاع الكريم نتاع اللوتوس ولا تاع كيندر بوينو، كل واحد وباش كيبغي ينكهها. كاين اللي كيدير معاها في الخلطة نيت واحد المعلقة نتاع كبيرة نتاع ديك الكريم نتاع اللوتوس، اولا معلقه كبيرة نتاع اي نكهة كتعجبهم. انا كنفضلها هكا plain، كتكون النكهة ديالها كتجي رطبه، ما كتجيش ثقيلة على القلب، خفيفة صراحة لذيذة لذيذة بزاف. هنا كنت كندوق اختي معاكم صراحة عجبتها وعجبت ضيافنا كاملين. وبغيت نقول لكم البنات شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم، تهلاو في راسكم، كنتمنى تجربوها. الا جربتوها ما تنساوش تخليو les commentaires لتحت، والى اللقاء، بسلامه.